السلام عليكم ورحمة الله الشباب، مرحبا بكم. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ الحمد لله. دونك اليوم غادي نديرو une petite révision concernant le codage et la représentation des informations. دونك كتعرفوا ان لي سيستيم نيميراسيون كاينين بزاف، تيل كو لو سيستيم اللي كنستعملو جينيرالمون اللي هو سيستيم ا باز 10. علاش كيتسمى باز 10 او بيان ديسيمال؟ حيت كنستعملو فيه 10 او بيان 10 زيليمون. دونك 0 1 2 جيسكا 9 الا حسبناهم غادي نلقاو 10. هادشي علاش هاد السيستيم هذا كنسميه ا باز 10 او بيان سيستيم كي هي ديسيمال. دونك غادي نفهمو عاوتاني حاجه واحده اخرى في لي سيستيم ديسيمال، يعني ان نومبر كيما بغا يكون جو بو ليكريغ سو des puissances ou bien en utilisant des puissances de 10. Donc 765 est égal quoi? Est égal 7 fois 10 puissance 2. Donc là, مزيان هنا شحال من عدد كاينين 3. Donc la puissance ديال هذا c'est 0 1 2. Donc كاين 3 éléments. 3 éléments, les puissances ديالهم le premier la puissance ديالو c'est 0, le deuxième c'est 1, le troisième c'est 2. Donc 7 10 puissance 2 plus 6 10 puissance 1 plus 5 10 puissance 0. Donc إلا حسبنا العدد شنو؟ إلا حسبتو هذا شحال يعطيكم 765. بالنسبة ل 456 ميم برانسيب غادي نديرو. دونك 4 fois 10 puissance 2 plus 5 fois 10 puissance 1 plus 6 fois 10 puissance 0. سيبوزون هاد العدد فيه 4 لي كومبوزون ولا 5 لي كومبوزون، توجور كناخد العدد ديالهم كنقص منه 0، كنقص منه 1 صافي، وكنبدا على اليسار. دونك إلا كانوا هذا فيه 4 الأعداد يعني 7 مضروب في 10 أس 3 انسي دو سويت. ما بغيتوش كنبداو على اليمين كنعطي لهذا 0 لو 1 لو 2 انسي دو سويت. دونك لا ريبريزونطاسيون ديسيمال ماشي بوحدها اللي كاينين بزاف وحدين اخرين تيل كو لو سيستيم باز 2. باز 2 ça veut dire que كنستعمل فيه جوج لي كومبوزون. الا رجعنا هنا يعني جوج لي كومبوزون لو 0 و لو 1، 0 و لو 1 كيتسمى سيستيم بينير. كاين سيستيم باز 8 ou bien اوكتال يعني فيه 8 ديال لي كومبوزون 0 1 2 3 4 5 6 و 7. دونك الا حسبنا هنا كاين 7 زائد 0 يعني 8 ديال لي زيليمون اللي كاين في لاباز اوكتال. بالنسبه للسيستيم اكزاديسيمال فيه 16 مزيان. دونك 0 1 2 3 جوسكا 9 ما تمشيش دير 10 اتونسيون، حيت الا درنا هنا 10 شنو هو؟ 10 فيه صفر وفيه واحد، يعني شنو؟ يعني هاد لو بيت هذا إلي كومبوزي من جوج ديال لي بيت، هادو كيتسماو لي بيت. يعني حنا هاديك 10 غنعوضوها بواحد العدد كيتسمى ا، ou bien بواحد الالفابي ا بي سي دي جوسكا اف. عاد دابا نقدر نحسن يعني الا درنا سيستيم ديميراسيون نوريكم كيفاش مازال. دونك نشوفو لي طابلو دو كوريسبوندونس دي باز. شوفوا معايا مزيان هاد الطابلو هذا، عندي لا باز ديسيمال، باز بينير، باز اوكتال، باز اكزاديسيمال. دونك لاحظوا معايا مزيان في لا باز ديسيمال قلنا سيتي باز 10. دونك شحال استعملنا فيه؟ كنستعملو فيه 10 ديال لي كومبوزون. دونك الا بغينا نديرو الترقيم العددي يعني 0 9 وصلنا 9 شنو غيتبع اوتوماتيكمون؟ غيتبع 10. شنو هي 10؟ 10 فيه وحدات وفيه عشرات، يعني فيه جوج لي بيت. هنا كاملين سو سون ان سول بيت، هنا كاينين جوج، يعني غادي نعاود هادو ثاني 0 1 حتى 9 والقدام ديالهم غنكتب له 1 ساليت القدام ديالهم كتب له 2 ثم 3. داكشي علاش دائما 9 تتبع 10 و19 غتبع 20 و29 غتبع 30 سي دو سويت. دونك 10 شنو هو؟ 10 جوج لي بيت، الاول لو 1 الثاني لو 0 صافي. بالنسبه للباز بينير قلنا كيتكون غير من لي 0 ل 1، داكشي علاش هو كتعرف ان هنا كاين بزاف ديال لي 0 ل 1. دونك لاحظ معايا مزيان توجور كنبدا على اليمين لو بروميي بيت يعني لو موان سيغنيفيكاتيف يعني بحال قلتي الوحدات. دونك لو 0 باردون، دونك لو 0 اي لو 1 0 1 وتنعاود 0 1 0 1 0 1 0 1 0 1 سي دو سويت. هنا غادي ندير جوج ديال الزيروات، جوج ديال الزيروات، جوج ديال لي 1، جوج ديال الزيروات، جوج ديال لي 1، جوج ديال لي 1 سي دو سويت. هنا غادي ندير 4 4 ديال الزيروات، 4 ديال لي 1. هنا غادي ندير 8 8 ديال الزيروات، 8 ديال لي 1 سي دو سويت صافي. هنا 16. دونك شنو كتلاحظوا انني كنتحرك بلي بويسونس دو 2. دونك هنا درت 0 1، دونك 2 بويسونس 0، جوج أوس بويسونس 0 هي 1. دونك غادي ندير 0 1. هنا جوج أوس بويسونس 1 هي جوج، يعني غادي ندير جوج زيروات. هنا 2 أوس بويسونس 2 يعني غادي ندير 4. 2 أوس بويسونس 3 ندير 8. 2 أوس بويسونس 4 ندير 16. 2 أوس بويسونس 5 ندير 32 انسي دو سويت. دونك هذا الترقيم ديالها، يعني هاد لو كومبوزون هذا كامل، هذا العدد كامل إلي كوريسبوندون
هاد العدد هذا ثاني كامل كوريسبوندون باردون، هذا الزيرو هذا الان، هاد العدد هذا كوريسبون دو انسي دو سويت. بالنسبه لاباز اوكتال قلنا فيه 8 ديال لي كومبوزون، يعني الا حطيت 7 ما نمشيش ندير 8، حيت الا درتي 8 ما كتنتميش لاباز اوكتال. اتونسيون 8 il n'appartient pas لاباز اوكتال. دونك اين فوا وصلت ل 7 شنو غادي ندير؟ غادي نعاود ثاني 0 1 2 3 4 5 6 7 حتى لهنا، ها هي قدام ديالهم غادي ندير لو 1 بحال الا دزتي ل 10 نيشان، ثم 17 20 27 30 37 40 47 50 انسي دو سويت. دونك بالنسبه، ولكن اتونسيون لو 10 في لوكتال كوريسبون ا 8، ماشي 10 10 كتساوي 10، لا 10 في لوكتال في لاباز اوكتال كوريسبون ل 8. بالنسبه لاباز اكزاديسيمال قلنا كاينين اسيدي، قلنا كما قلت لكم الطريقه كاينين اسيدي في لاباز اكزاديسيمال 16 كومبوزون. هاد 16 كومبوزون من 0 حتى ل 9 كنزيد ا حتى ل اف، عاد ديك الساعات كنقدر ندير 10. دونك 10 في لاباز اكزاديسيمال ne correspond pas à 10 في لاباز ديسيمال. صافي، دونك 10 في لاباز ديسيمال اكزاديسيمال كوريسبون ا 16 في لاباز ديسيمال. دونك حنا غنلاحظوا ان كاين واحد لا كونفيرسيون اونتر هاد لي طابلو، يعني اي عدد في الديسيمال نقدر نكتبو بالبينير، نقدر نكتبو بالاوكتال، نقدر نكتبو بالاكزاديسيمال، ونفس الحاجه في الاوكتال نقدر نكتبو بالبينير اكزاديسيمال ولا ديسيمال، يعني هادشي تبادلي. حنا دابا اللي غادي نشوفو الطريقه كيفاش كنديرو لا كونفيرسيون من الديسيمال للبينير، ومن البينير للديسيمال، ديسيمال لوكتال، لوكتال ديسيمال، ديسيمال ليكزال ديسيمال، وبيان بينير اوكتال انسي دو سويت. دونك غنشوفو كيلكو كونفيرسيون وكيفاش كنتعاملو معاهم. سو سون تري سامبل، تبعو معايا مزيان. دونك غنبداو بلا كونفيرسيون ديسيمال اون ان نومبر بينير، يعني عندي 22 في الديسيمال، شحال كيعطيني بالبينير؟ Ça veut dire quoi? Ça veut dire que 22 il appartient à la base 10. انا هاد 22 بغيت ان كوريسبوندون ديالها اللي غادي يكون في لاباز بينير وهو نيت 22 في لاباز دي اكزا، في لاباس ديسيمال. دونك طبي معايا مزيان. كاين جوج لي ميثود، لا بروميير سي بار ديفيزيون، يعني غناخد النومبر 22 غنبقى نقسمو على جوج. دونك 22 مقسوم على جوج غيعطيني 11، 11 مضروب في جوج 22، دونك لو ريست سي زيرو. صافي، ونعاود نقسم 11 على جوج غيعطيني 5، لو ريست سي لو 1. نعاود نقسم 5 على جوج غيعطيني 2، لو ريست سي لو 1. 2 مقسوم على 2 سي لو 1، لو ريست سي زيرو. 1 مقسوم على 2 سي زيرو، لو ريست سي 1. دونك غنبقى ندير القسمة حتى كنوصل للزيرو، يعني الزيرو ميمكنش مازال نقسم على شي حاجة. ثم دونك هاد لو تيرم هذا جو مانتيغيس لي ريست، داكشي اللي كيبقى ليا. حنا كنقلبو على لا باز بينير، لاحظ معايا مزيان لي ريست كاملين غتلقى فيهم لا باز بينير، يعني زيرو 1 ميمكنش تلقى هنا جوج ولا 3، لا صافي دائما. دونك هاد لو نومبر هذا غناخدو بهاد الطريقة هادي، يعني من هنا من هاد العدد الفوق، هاد العدد كيتسمى لو بلي سينيفيكاتيف، هذا سي لو موان سينيفيكاتيف، يعني هذا لم اس بي ام اس بي، هذا ال اس بي. دونك most significative bit هذا less significative bit. دونك سي لو 1 0 1 1 0، هي 1 0 1 1 0 في لا باز بينير. مزيان. دونك في لا ميثود 2 شنو غادي ندير؟ غندير واحد الطريقه ديال لا سوم، يعني جو برون لي دو بويسونس 8 7 انسي دو سويت، يعني كتقدر تكتب كيما بغيتي ولكن تكتبهم مرتبين، يعني تكتب حتى دو بويسونس 100 كاع انت الا بغيتي ماشي مشكل، ولكن حنا خاصنا نكونو ذكيين على حسب العدد ديالنا. حنا 22 22 يعني صافي هادشي كافي، واخا هاد الفوقاني ما نستعملهمش كافي. شنو هي لا سوم؟ يعني جو مانتيغيس لهاد لي تيرم، هاد الاعداد هادو نخرج منهم هاد 22. كيفاش غادي ندير؟ يعني 22 يعني بحال الا قلتي 1 زائد 2 زائد 4 زائد 8 زائد 16 زائد 32 يساوي 22. دونك انا جو مانتيغيس لاش لهاد 22 كيفاش غادي ندير نخرجها هنا. تبعوا معايا مزيان. اول حاجه كنبدا بلو ماكسيموم، يعني 256 ما يمكنش، هادي ما يمكنش، هادي ما يمكنش، 32 ما يمكنش. دونك الا جيت ل 16، دونك 16 قل من 22 مزيان، دونك 16 نقدر نزيد لها شي حاجه ونحصل على 22. نشوفوا الا زدت ليها، طبعا مزيان، الا زدت ليها 8، الا زدت ل 16 8 غيعطيني 24، و 24 ماشي العدد اللي بغيت، دونك 8 ما غنستعملهاش. بار كونطر الا زدت 4 غتعطيني 4 زائد 16 غتعطيني شنو؟ غتعطيني 20. قربت مازال ما وصلتش، نعاود نزيد جوج غنحصل على 22. دونك اوتوماتيكمون 22 كتساوي 16 زائد 4 زائد جوج. صافي، ما تبداش من التحت، بدا توجور من الفوق، يعني من الاعداد الكبيره. دونك العدد اللي استعملنا غناسوسي ليه لو 1، العدد اللي ما استعملناش غنعطيه 0، اللي استعملنا لو 1 اللي ما استعملناش 0. ثم غادي ناخذ الاعداد من الفوق لتحت، دونك 1 0 1 1 0، دونك 22 هي 1 0 1 1 0 هي نفس
عدد. دونك دابا الا فهمتو تقدر ديروا نفس الطريقه بالنسبه لهاد لي تيرم وبين هاد لي نومبر ديسيمول اللي كاينين هنا وتحولوهم لي نومبر بينير. سي فوز افي تروفي دي بروبليم كونسيرنون هادو تقدروا تخليهم ليا في لي كومونتير ومن بعد نقول لكم كيفاش غديروا. Pour l'opération inverse يعني conversion d'un nombre binaire en un nombre décimal يعني بحال دابا عندي هاد العدد بينير بغيت نحولو لهذا l'équivalent ديالو. دونك سي تري سامبل. لاحظوا معايا مزيان. عندي هاد النومبر 1 0 1 1 يعني غادي نسمي هذا A3 هذا A2 هذا A1 هذا A0. لا بويسونس ديال هذا سي 0 لا بويسونس ديال هذا سي لو 1 لا بويسونس ديال هذا سي لو 2 لا بويسونس ديال هذا سي لو 3. دونك شنو غادي ندير؟ غناخد A3 غادي نضربها في جوج بويسونس 3. علاش 3؟ حيت هنا كاينين 4 ناقص 1 دونك هي 3. A2 مضروب في اش 2 بويسونس 2 A1 مضروب في 2 بويسونس 1 A0 مضروب في 2 بويسونس 0. دونك غنعوضهم هنا. شنو هي A3 هي 1 A2 هي 0 A1 هي 1 A0 هي 1. ثم نحسب. دونك 1 مضروب في جوج بويسونس 3 هي 8 هنا 0 هنا 2 هنا 1 دونك العدد اللي غادي يخرج ليا هو 11. دونك هذه هي لوبيراسيون انفيرس. دونك داك العدد اللي درنا قبيله اللي هو 1 0 1 1 0 الا درتو ليه نفس الطريقه غتلقاو هنا 22 صافي. دونك غديروا la même méthode pour convertir هاد لي نومبر بينير اون دي نومبر qui sont décimaux. نشوفوا دابا الا مشينا لا conversion d'un nombre décimal ou un nombre hexadécimal نفس الطريقه. عندي هاد العدد في لا باز 10 جو فو كالكولي ليكيفالون ديالو في لا باز اكزا. شنو غادي ندير؟ ناخذ العدد نبقى نقسمو على 16. نفس الطريقه لو ريست غادي يكون قل من 16 صافي. يعني نقدر نلقى واحد نقدر نلقى جوج نقدر نلقى 14 15 ولكن ما نلقاش 17 ما نلقاش 18 صافي. دونك الا مشيتو درتو الكالكول هنا غتلقاو 291 لو ريست 14. نعاودو نقسمو 261 على 16 غيعطيني 18 لو ريست 3 مقسوم على 16 غيعطيني لو 1 لو ريست لي 2 مقسوم على 16 غيعطيني 0 لو ريست سي لو 1 صافي. ونفس الطريقه توجور من هنا لهنا دونك غيعطيني هادو بهاد الطريقه 1 2 3 14. اتونسيون هادو سو سون دي بيت هذا لو بيت الاول لو بيت الثاني لو بيت الثالث اي لو بيت الكاتريام دونك 1 2 3 14. سي فو غاماركي بيان الا عقلتو في لا باز اكزاديسيمال ما كاينش عندي 14 يعني غنرجع لا باز اكزاديسيمال. لاحظوا معايا مزيان ما كانش عندي ما فيهش 14 يعني 14 كتعني شي حاجه اخرى. واش فهمتوني مزيان؟ 14 راه هي ليكيفالون ديال 19 هنا ولكن حنا 14 اش غادي ندير؟ لاحظوا معايا مزيان 14 هنا بالديسيمال يعني غادي نمشي للديسيمال 14 غادي نشوف ليكيفالون ديالها بالنسبه للإكزاديسيمال وغادي نعوضها غتعطيني او صافي. دونك 1 2 3 او 1 2 3 او هذا هو ليكيفالون ديال هاد العدد. تقدروا ديروا نفس الطريقه بالنسبه لهاد الاعداد هادو وإلا لقيتو دي بروبليم انا توجور موجود باش نشرح لكم كيفاش. دونك بالنسبه دابا للعمليه العكسيه لا كونفرسيون دان نومبر اكزا ان نومبر ديسيمال كيما درنا في البينير غادي نديرو تاني. دونك عندي 3 0 ا 1 عندي دونك A3 مضروب في شحال من عدد هنا كاين 4 دونك 4 موان 1 دونك بويسونس 3 دونك A3 مضروب في 16 لا باز A3 مضروب في لا باز دونك A3 مضروب في لا باز 3 لا باز 16 مضروب في بويسونس 3 plus A2 fois 10 fois 16 puissance 2 plus A1 fois 16 puissance 1 plus A0 fois 16 puissance 0. Donc نفس العدد نعوضو دونك 3 0 A et 1. Attention le A يعني شنو خصني ندير ليه؟ خصني نكونفيرتيه للديسيمال. دونك هي شنو هي لو 10 ثم نحسب العدد ديالي غنلقى 2449 اون ديسيمال هو ليكيفالون ديال 3 0 A1 في لا باز اكزاديسيمال. تقدروا ديروا نفس الطريقه بالنسبه لهاد الاعداد هادو تحسبوهم كاملين مي ردوا البال واش العدد بالضبط كاين تماما ديك لا باز او بيان نو. هذه بالنسبه لا كوريسبوندونس باش تعرفوا هنا دونك سي لو ا. لاحظوا معايا مزيان دونك لو ا في ليكزا ا il est équivalent ل 10 في الديسيمال. ندوزو دابا la conversion d'un nombre hexa à un nombre décimal. باردون هذه شفناها كامله باردون. دونك نشوفوا ليكزا البينير دابا هنا ليكزا البينير chaque symbole ou bien chaque bit doit se convertir لواحد لو تيرم en 4 bits binaires يعني بي اف 8 يعني شنو يعني غادي نمشي نشوف بي في لا باز ديسيمال اكزا ديسيمال شحال كتعطيني بالبينير. دونك لاحظ معايا مزيان لا باز اكزا دونك ها هي بي غادي نجي لهنا غنلقى 1 1 0 1 0
يعني حنا قلنا 4 لي بيت توجور كنبدا على اليمين لو بروميي بيت لو دوزيام لو تروازيام لو كاتريام دونك شنو غيكون ليكيفالون ديال بي هي 1 0 1 1 دونك هي هادشي 1 0 1 1 1 0 1 بالنسبة لإف نفس الحاجة إف هي شنو هي 1 1 1 1 دونك شنو غادي يكون عندي 4 1 بالنسبة لويت نفس الطريقة دونك فولو ويت 0 0 1 0 دونك غنديرو 1 0 0 0 دونك هاد العدد هذا هو العدد بينير ايكيفالون لهاد العدد اكزاديسيمال وإلا درتو هذا درتو ليه لا كونفيرسيون للديسيمال وهذا لا كونفيرسيون للديسيمال غادي تلقاو نفس العدد دونك غديرو نفس الحاجة بالنسبة لهاد هاد لي زيكزومبل وندوزو للعملية العكسية يعني بينير ليكزاديسيمال سي كيستيون دو ديكيفالونس يعني غتستعملو داك الطابلو اللي قلت لكم سي تري سامبل دونك غادي نشوفو العدد ديالنا لاحظ معايا مزيان يعني غنبقاو ناخدو 4 لي تيرم ب4 لي تيرم يعني 4 لي بيت ب4 لي بيت غير هو اتونسيون ما تبداوش على اليسار بداو على اليمين بداو على اليمين دونك غنبدا من هنا 4 لي تيرم هي فيهم 1 1 1 1 ثم هنا 0 1 1 1 لاحظ معايا مزيان 0 1 1 0 ثم هنا عندي غير 3 شنو غادي ندير جو في راجوتي ان اوتر 0 هنا صافي دونك 0 1 0 0 دابا غادي نمشي نشوف هاد الاعداد لا كوريسبوندونس ديالهم في ليكزا شنو هو دونك 0 1 0 0 نبداو بالعدد الاول دونك 0 0 1 ها هو 0 1 0 0 سي كوا سي لو 4 بيان باردون شنو هو هذا 0 1 1 سي لو 6 باردون هنا سي 4 ماشي 8 هنا كاينه 4 ماشي 8 دونك غنمشيو نموديفيوها باش ما نديروش فيها الغلط هذا سي لو 4 دونك 4 6 اف صافي دونك هذه هي الطريقه اللي غديروا بور لا كونفيرسيون ديال ان نومبر بينير لان نومبر اكزا ديسيمال دابا ان نومبر كيلكون كيما بغا يكون لا باز ديسيمال غادي نديرو نفس الطريقه تبع معايا مزيان عندي واحد لا باز بي يعني فيها بي سامبول يعني الا قلت لك باز 7 يعني فيها 7 سامبول باز 3 فيها 3 سامبول باز 1 فيها 1 سو سامبول باز 13 فيها 13 سامبول ainsi de suite donc un nombre il peut être écrit selon اعداد كينتميو لهاد المجموعه دونك هاد الاعداد هادو شنو هما دونك ا اي موان 1 هي مضروب في لاباز اس ان موان 1 زائد ا اي مضروب في لاباز اس اي زائد جوسكا ا 0 مضروب في لاباز اس 0 كتسمى لا فورم بولي نومينيال دونك العدد الاولاني ا اي كيتسمى لو شيفر دو رون اي دو بوا بي اي يعني لاباز بي اي بالنسبه ل ان العدد الكبير كيتسمى لو شيفر لو بلي سيغنيفيكاتيف الام اس دي A0 كيتسمى لو شيفر لو موان سيغنيفيكاتيف سي LSD. Donc, si on veut convertir un nombre n, quelle que soit la base, donc شنو غادي نديرو نفس الطريقة اللي شفنا في لاباز بينير أو bien في لاباز هيكساديسيمال دونك إلا خدينا هاد العدد n7 بغينا نحولوه دونك n7 هي 345 في لاباز 7 دونك 3 فوا 7 أس جوج 4 مضروب في 7 أس 1 5 مضروب في 7 أس 0 وغادي يعطينا 180 في لاباز 10 صافي جيسبيغ تكونوا فهمتوا هاد لي ميثود سو سون تري سامبل ديال لا كونفيرسيون ديال لي باز نشوفوا دابا الكوداج ديال لانفورماسيون بينير يعني هاد لانفورماسيون il peut être de différentes natures telles que des textes des images des sons ainsi de suite afin d'être traitables par un système électronique ces informations doivent être converties aux mots qui sont binaires c'est le codage binaire de l'information l'opération inverse s'appelle le décodage ou bien le transcodage il existe plusieurs codes suivant le domaine d'application tel que le code binaire pur ou bien naturel هو هذا اللي شفنا نيت يعني كنديرو 0 1 0 1 0 1 ثم 0 0 1 1 0 0 1 1 ثم 4 0 4 1 ثم 8 0 1 ثم 6 ainsi de suite على حساب العدد ديالك دونك حنا هنا عندنا 16 تيرم 16 تيرم يعني 2 بويسونس 4 يعني راه غيكونوا 4 لي بيت سيبوزون كان واحد العدد اللي هو كبر من 16 يعني غدير 2 بويسونس 5 ou bien 2 puissance 6 ça veut dire على حسب العدد اللي بغيتي انت كاين عندي ان اوتر كود كيتسمى الكود غراي ثم الكود بي سي دي ثم الكود اسكي غنشوفهم اون ديتاي دونك غنبداو بالكود غراي il est principalement conçu pour une utilité dans des systèmes industriels ou bien si on a besoin de mesurer un déplacement linéaire ou bien angulaire يعني la précision on appelait aussi le code à distance unité code binaire réfléchi donc تبعوا معايا مزيان تعرفوا la différence entre binaire naturel ou le binaire gray
تبع مزيان cours à distance unité car deux valeurs successives ne diffèrent que d'un bit. شنو هو deux valeurs successives؟ يعني من هاد لو تيرم لهنا ما يتبدل الا ان سول بيت. لاحظوا معايا مزيان 0 0 0 0 0 1. دونك 0 سكون خليناها 0 0 خليناها 0 0 0 0 1. دونك ان سول بيت. الا جينا لهنا من هاد لو تيرم لهاد لو تيرم يعني 0 بقات 0 0 بقات 0 0 ولات 1. دونك هذا الشونجمون الاول ولو 1 ولات 0. دونك هنا عندي دو شونجمون. بالنسبه للكود غراي ما خاصش يكون عندي هذا البروبليم هذا. دونك لاحظ شنو غادي ندير. كنبداو توجور على اليمين كما كنديرو في البينير ناتوريل. دونك غندير 0 1 ثم هنا كنديرو واحد لا ريفليكسيون بين ريفليكشي. لاحظ بحال الا درنا هنا واحد لا ميوار درتي واحد المرايه اش كيبان لك واحد والزيرو. يعني شكون اللي كيبان لك الاول لو 1 دونك غنكتب لو 1 ثم لو 0. لاحظتوها دونك بحال درنا واحد المرايه. دونك هاد العدد كامل 0 1 1 0 غادي نعاودو ثاني في لتحتها ثم حتى كنعمر الطابلو ديالي. دونك 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 انسي دي سويت. الا جينا لو بيت لو دوزيام بيت دونك غندير 0 0 1 1 ثم لا ريفليكسيون ديالي وبيان لا ميغوار. دونك شنو كيبان لك الاول لو 1 1 0 0 صافي. وغادي نعاود عاوتاني هاد التيرم هذا كاملو نبقاو نعاودو حتى كنعمر الطابلو ديالي. بالنسبه للو تخوازيام دونك 4 0 4 1 عاد غادي دير لا ميغوار ديالك دونك 4 1 4 0 صافي. وهاد لو تيرم هذا تعاودو ثاني في التحت الا جاب الله الطابلو كان عندك واحد الطابلو اللي فيه بزاف ديال لي زيليمون. دونك هنا ثاني عندي 4 4 4 هنا عندي 8 0 8 1 ثم غتكون عندك لا ريفليكسيون ثم غتكتب 8 1 ثم 8 0 في التحت صافي. الملاحظه اللي خاصكم ديروا دابا يعني في ا ديستونس يونيتي باش دو فالور سكسيسيف ما كيتبدلوش الا بان سول بيت. دونك لاحظوا معايا مزيان هنا 0 0 0 الا جينا هنا غنلقاو 0 0 0 1 دونك هذا بقى 0 0 0 0 1 دونك ان سول شونجمون. الا مشينا للتخوازيام هنا فاش لقينا البروبليم قبيله لاحظ معايا مزيان 0 ولات 0 0 ولات 0 0 ولات 1 دونك لو بروميير شونجمون 1 ولات 1 دونك شنو درنا ان سول شونجمون. دونك كنلاحظ انني من هذه الخانه لهذه الخانه بدلت غير ان سول بيت. دونك الا جينا بار اكزومبل هنا 1 1 0 0 نشوف اللي تابعها. دونك 1 بقات 1 1 بقات 1 0 بقات 0 0 بقات 1 دونك شنو عندي ان سول شونجمون. اي انسي دي سويت. هنا عاوتاني 1 1 1 1 0 1 1 1 دونك ان سول شونجمون. دونك توجور كيكون عندي لا رومارك ديالي الي ريسبكتي. دونك هذا هو لا ديفيرونس انتر لو كود غراي اي لو كود بينير ناتوريل ou bien هذا كيتسمى البينير ريفليشي. الا مشينا للكود بي سي دي سي تري سامبل. بي سي دي كنستعملوه جينيرالمون الا عندي واحد لافيشور اللي بغينا نشعلو ليه لي لومب ديالو باش يخدم. دونك هاد البي سي دي هذا بحال الا خدينا البينير ناتوريل حيدنا منه داكشي كامل اللي كاين من تحت 10 يعني خلينا من 0 حتى ل 9 دوك لي بيت ديالهم كاملين. دونك لاحظ معايا مزيان 0 0 0 0 1 سي دي سويت نفس الطريقه باش عمرنا الكود بينير ناتوريل غادي نخليوه في البي سي دي. دونك ليكزومبل هاد العدد هذا 571 اون ديسيمال ها ليكيفالون ديالو في البينير ناتوريل. بار كونطر الا مشينا للبينير بي سي دي اتونسيون شاك شيفر يعني شاك بيت دوا سو كونفيرتي اون 4 بيت يعني اي عدد هنا غنحولو ل 4 بيت. دونك الا بدينا بخمسه غنمشي 5 غيعطيني 0 1 0 1 7 يعني 7 غيعطيني 0 1 1 1 لو 1 غيعطيني 0 0 1 1 دونك الا جمعناهم كاملين غيعطيني شنو 0 1 0 1 0 1 1 1 0 0 1. هذا هو الكود ou bien l'équivalent ديال 571 en décimal في البي سي دي وهذا في البينير ناتوريل. دونك vous voyez bien que كاينه une grande différence ما بيناتهم. دونك هذا كيتسمى الكود بي سي دي. بالنسبه للكود اسكي جينيرالمون كيتستعمل pour représenter les caractères éditables بحال دابا في الكلافيي يعني الكاركتير A majuscule A minuscule l'espace return les nombres les chiffres les virgules ainsi de suite. دونك هاد الطابلو داسكي كيفاش الطابلو ديال الكود اسكي كيفاش داير يعني هنا عندي لي تيرم ديالك وهنا عندك ليكيفالون ديالهم سيلون شاك باس. دونك الا مشينا باغ اكزومبل لو نومبر او بيان لا لتر ا لا لتر ا ماجيسكول دونك اتونسيون راه كاين بزاف ديال لي تيرم طرد لي بالنا مزيان. دونك ا مينيسكول ا ماجيسكول دونك انا جو مانتيريس ل ا ماجيسكول صافي. غنشوف ليكيفالون ديالو في البينار يعني غادي ندير لا الاسقاط ديالو على البينار بحال هكا يعطيني 1 0 0 وهنا عاوتاني 0 0 1 1 ولكن خاصني نعرف الترتيب كيفاش غادي يكون. لاحظ معايا مزيان هنا مسميين بي 6 5 4 انسي دو سويت. دونك غادي نكتبهم بي 6 بي 5 بي 4 بي 3 بي 2 شنو بالترتيب ديالهم ثم غادي نكتب ليكيفالون. دونك 6 فيه 1 5 فيه 0 4 فيه 0
le 3 في 0 ainsi de suite 0 0 et le 1 هذا هو l'équivalent ديال A في البينار. بالنسبة للإكزاديسيمال نفس الحاجة جو مانتيغيس لا زون اللي فيها ليكزا. دونك عندي 4 وعندي 1 دونك l'équivalent ديالها هي 41. بالنسبة للديسيمال عندي 64 ثم زائد 1 دونك 64 بلس 1 هي 65. جيسبر تكونوا تفهمتوا هاد لي ميثود. et à la prochaine fois إن شاء الله. السلام عليكم.